شرط 2 كيلو. Wow. That's good, yeah? Yeah. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى لو قاعد. اخيرا علاوي صعد بعد معاناة. السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا رب الكل بخير. رجعنا لكم بفيديو جديد. الفيديو اليوم طالعين نصيد سمك، مغامرة صيد السمك او السمك. فاليوم جايبين العدة مالتنا، اشترينا سنارات مال الصيد، اشترينا شص وبكرات هاي مال الصيد كاملة. وين العدة؟ بالجنطة. انا وابو شكيرة خلف الكواليس. تعالوا خلينا نشوف هذا المكان شنو وين، نستكشفه وياكم. شخص دلان على هذا المكان وقال دخوليته يمكن لو بفلوس لو مجانا، فتعالوا انا وياكم نستكشف وان شاء الله ما نواجه صعوبه. اليوم نصيد وياكم بالفيديو. خلي لايك واشتراك، فعلوا زر الجرس، تعليق حلو مثل وجوهكم، احبكم كلش هواي. Let's go بينا. المنظر طبعا هاي الساحات مال الجولف او الغولف هيجي. هاي هنا اثنين قاعد يلعبون، وهاي هنا هم هواي ناس قاعد يلعبون. طبعا هذا نادي مال جولف مثل ما تشوفوا. تعال خلينا نتقرب عليهم ونحاول نصورهم. شباب لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، انتم ابطال. مثل ما تشوفون، شوفوا شباب. احنا طريقنا من صايرة نهاية هاي الشارع المكان مال البحيرة. ان شاء الله اليوم نستمتع انا وياكم بالفيديو. Okay، سلم على المتابعين. شكو هذا النادي، شوف العدد هنا شلون مرتبه، العربانه. شوف شلون يلعبها. شكور. هاي شنو هنا قاعد يعمرون بهذا المكان، فالشغلات كلش حلوه. بح هاي روحي، هذا رجال ما مرة والله ما هذا. هذا هناك بار مال شرب. تحياتنا الخماره. جامد الزلمه. والله ما ادري انا شكو وين رايحين، ما نعرف. احنا نمشي ويا العالم. هسه شباب دخلنا البحيره، طبعا دفعنا اشتراك بهاي البحيره انه لشخص واحد بس انا راح اصيد، او هو هم نفسيته يقدر يصيد، 8 يورو. Okay، وهذا السمك اللي بهاي البحيره اللي نصيده ما ناخذه ولا نشوي ولا ابد، فقط للونسه نصيده والرجعه. Okay، تعالوا شوفوا اجواء البحيره وان شاء الله اليوم نستمتع ونونسكم. شكو شنو رايك نروح هناك؟ تعالوا شوفوا، حطوا لايك وتعالوا. هاي الاجواء البحيره فد شيء خرافي. هذا البط طبعا شباب، هذا البط بري مثل ما تشوفون، هاي عندها اطفال. روح يا معودة، ما نريدك، عوفينا شوفينا شرك. طبعا المسموح بها هي طبعا عدة بحيرات هنا شباب، بس فقط المسموح بها هاي البحيرة. هاي البحيرة نقدر نصيد بيها فقط مثل ما تشوفوها. ابو شكيرة هاي ممنوع بس هاي. شباب كل هذا اللي قاعد نسويه والله العظيم لاجل عيونكم حتى نونسكم بالفيديوهات. تدرون احنا طريق ساعة وتقريبا 40 دقيقة مشي، لان هذا المكان مال هالبحيرات ما تجي سيارات عليه، فقط يعني العفو باصات فقط، عنده سيارة خاصة خصوصية. فاحنا جينا مشي 40 دقيقة، جنطة بها غراضنا كاملة، العدة الحربية اللي هي مال الصيد. اشترينا سنارات هسه راح تشوفون، ما عليكم شوية ظلمة. فراح الصيد بهاي البحيرة. شوفوا شباب هنا عدة بحيرات، هاي بحيرة، هاي بحيرة، قدامنا بحيرة، بس البحيرة هاي هنا مجموعة قاعد يصيدون بيها الشباب. شوفوا هذول. هاي عالم قاعد تصيد هنا، واحنا انا وابو شكيره. شكوري، شنو رايك هنا؟ شكور، بس بقى احنا ما عندنا غراض هواي، رح ننزل غراضنا ونصيد هنا، اذا ماكو نحول على غير مكان. بس هاي كل من عنده سيارة، فشغلاتهم كلش حلوة. ها شكور، عجبك المكان؟ هسه نطلع غراضنا. طبعا لابسين اليوم برمودة لان شوية جو اليوم حار. okay، طبعا جايبين اكلنا ويانا بالمناسبة. فول على حسب الاصول جاهزة، العدة مالتنا هاي جاهزة. شكور، احنا شو راح نسوي؟ راح نشرب هاي وبالشص. okay baby؟ ما يحكي. على وجهك، على البكرة، ناسي البكرة على وجهك، لا والله. لا حدي ما ناسي البكرة، انا جبت السنارة، بس هاي شنو؟ الاحتياط. هاي البكرة جبتها، جبت هذا الاكل مال السمك خاص، هذا كله غدا هو عشان هاي شنو العلاقة مال العسل، بس ما ندري هنا عاد سوى كيل اللي كان نسالهم. يقول لك وين الشص؟ وين وديته؟ هذا يعني. لا، اها، شوفوا هذني شص لو شصات جاهزات، نكسر على السكين. هذا كله اشتريناه جديد. وايد منكم تكتبون علاوي اطلع صيد، اطلع صيد، صيد، مو تدللون مو تتخبلون. شباب، ابو شكيره قاعد يشد بالشص. طبعا هاي الشص اللي اشتريناه هنا، هسه تشوفوه، هذا جاهز ومن نبي اصلا هذا حبل بس تربط الثقاله والطوافه تربطها هنا بالسناره. احنا سوينا فليناها من جديد وسويناها على الطريقة مالتنا المكسيكيه. خلينا نشوف ابو شكيره. اي ابو شكيره، روح خلينا نشوف الضبط. لك عاش لك، مبين عليك سماج. راوني شكلها بس، راوني اياها، راوني اياها. عقدت عقد بعد ما عقدها عقد. بس من انا قوي ولا لا؟ والله ما مقتنع بيها انا. يا هذا هاي الشدة. بس با هي تجربه. ايش راح نسوي احنا؟ نريد نشوف هي هسه العقدة مالتهم والعقده مالتنا. okay؟ شدينا طوافتنا، طبعا جايبين منقلتنا، للاسف هنا شو ممنوع، وجايبين اكلنا، عود ردنا نسوي كباب شوي. احنا ايش راح نسوي هسه؟ نسوي الخطة البديلة، نحط طباخنا احنا ونصيد سمك، نسوي هنا الاكل مالتنا. ابو شكيره قاعد تكتبون انه علاوي بنت تطلع مغامرة او تخييم لا تسوي اكل ولا تسوي ما ادري شنو. تدرون انا طالع من الساعة 9 الصبح، حتى انه رحت للمجمع الخاص مال السنارات يعني مال الصيد، شغلات الصيد والتخييم، بين ما رحت باص طريق ساعة ورجعت طريق ساعه، والله العظيم لسه لا ريوق ولا غدا. تمام، جبت وياي فقط العشاء مالتنا، فاحنا مجبورين ناكل حتى نقدر نصور فيديو. انا مو عبالكم انه اطلع بطريق او بمكان يبعد 10 دقائق، لا، اقل طريق قاعد نروح نصور به ساعتين او ساعة طريق. فانتم عذروني وكتبوا لي تعليقات حلوة لان احبكم انا كلش هواي، ولايكاتكم، وخلنا نستمر وياكم باحلى فيديوهات. شوفوا شباب، طبعا ورانا عالم قاعد الصيد، وهاي هنا حتى عالم جاية مخيمه. جاي تلبس. هسه من اريد اخلص اطلع اسالهم انه يمكن صاد هذا. لا، هذا مكان حلو. وين؟ اذا ما مكان. والله لو هذا، لو هذا، تعال شوف هذا، تعال شوف هذا. هذا اوسع بعد اوسع. يلا هنا أنا احلى واحسن، حتى شنو نحط غراضنا براحتنا. ذاك المكان شوي كان ضيق، فحج هنا احلى. ابو شكيره. تطعم علاوي. شكور، تعرف شنو هذا؟ هذا شكل هذا هيك، بس بعد الكاميرا شوية. هذا والله ريحه بيه خنفشرد. خفن ذيك بيده اقول لك. إيه، قطع هذا قطع، شوفوا لحم صيد السمك. بس هذا خفيف، ما تخليه يوقع. لا قوي. تسوي لازم مربعات. ايش راح نسوي؟ قل ايش راح تسوي؟ ايش راح تسوي؟ خطة العنكبوت. خطة الشلب 100%. على قولة خطة الشلب، شو نسوي حبيبي؟ نجيب صيادك ايش ما يعرفون. يا يمه، تمنيت انا سمك على الريحة، اشتم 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 شباب. والله. ريحته خايسة في البطن من نسم. صدنا بطة احسن لنا. الله يقبل ونصيد بطة. مو تتفر الاكل. وين الشص؟ شلون فار الشوص؟ احنا صياد عاد يجي يصيد. هاي على حطيتك، انا ما سويتها، لين لميتها شويه. قول والله مرتين. شوفوا شباب، تجيبون هاي البط هسه دوخ شباب، حتى السمك. شوف تجيبون الاكل هيك، لا بس ما شكو شو تسوي، تخلي لك منه وهيك. okay، نرجع نوقف وقف وقف. اهم شيء تشلب الاكل زين. قاعد تغص بيه. مو كبار هنا. على الغمج. الغمج؟ إيه. بس خل على الشوس مالتي. افتح الشوس، شفت ليش ما فتح الشوس؟ والله ما شو صياده مو محترمين. شكور عيب، والله عيب عليك، شكور عيب عليك. يعني صياد، انا صياد من يوم يومي. انا صياد ابا عن جد. هسه لعيون المتابعين راح اصير سمكه 5 كيلو. يا الله. والله خل اقول بالموضوع يمكن راح الطعم. لعيون المتابعين ان شاء الله ام 10 كيلو ان شاء الله قرش. اوك شباب قاعد تشلل يمكن. عيد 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 شكرا. لا. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا حتى لو طالع. شنو؟ هيك نخلي. احلى شيء بالصيد الصبر، يعلمك الصبر ثم الصبر. شنو هاي؟ ابو شكيره حبيبي سوى لنا الشص. طبعا شباب استعاننا بالشص غير السناره. هسه شباب كملنا الشص، بس راونيا راونيا حطيت بالطعم. طبعا سنارتنا مشموره. يلا 1 2 3. طي شويه، طي طي. هذا انا اقول هذا الشص اللي سويته انت راح يصير احسن من السناره. شو توقعاتي ما ادري. ابو شكيله اذا ماكو نفتر على بحيره بصفنا. شباب هسه راح استعين بالحجي، راح اراوي لك اللي جبناه، اقول له هذا زين للسمك، انه يعني يحب السمك هذا لو لا، لو عنده مثلا اكل خاص به يختلف عنه، لان انا ما اعرف. واحد يعني شخص يعرف بالصيد قال لي انه خذ هذا الاكل، ما اعرف، راح اسال الحج واشوف استعين به، ونفس الوقت اصور لكم اياه اشوفه صاد لو لا. صاد. شوف الحجي صاد، خل نشوف شو راح يطلع. هسه راح يطلعها ما شاء الله. شوفوا ايش قدها عنده، حتى هاي الآلة اللي توخر الشص. شوفوا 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 ما شاء الله، واو. واو That's good yeah. شوفوا شباب انه سموه راح يخلص منها، راح يرجعها للماي، انه لان هاي البحيرات ما يصير واحد ياخذ. شباب شفت هسه الحج ما شاء الله صار يمكن وزنها 3 كيلوات، كيلو ونص. فاحنا ايش راح نسوي؟ نستعين بالخطه البديله. مكاننا ما ادري شلون ما حد قاعد بيه، يعني يصيدون شوي مبتعدين ومختارين مكانات بيها شلون القصب اللي هو البزل، دائما السمك يتواجد في هيك مكانات. ها شكر يا الله نقول صدت. فايش راح نسوي شباب؟ راح نبدل مكاننا من هنا، نقرب قريب الحجي، ذاك المكان مرزوق. والله مش مكان بيها تقدر تصيد. شلون اصيد؟ لا. هاي مرزوقة. شلون احساسك تقول حنصيد بالله؟ شوف ما اعرف، راح راح راح. يقول لك والله مش داعي يعني. قلت انا ساعدك. قال شو تسوي؟ طبعا شباب، هسه اجيت لل reception، سالتهم انه يصير هنا مثلا احنا ونصيد ومثلا نقدر نسوي اكل، بما انه احنا جايبين العدة مالتنا مال طبخ، بس تدرون احنا بلا اكل من الصبح. طلعت انا رحت للمجمع وتاخرت، لا ريوق ولا غدا وللعشاء، فهسه لازم نسوي لنا وجبة حتى شوي نسند رواحتنا ونكمل وياكم. ومثل ما قلت لكم، هاي البحيرة هنا اي سمكة نصيدها فقط للونسه ونرجعها. ان شاء الله عن قريب نشوف لنا مكانات مسموح بها الصيد، لان تعرفون هنا اذا ما عندك اجازه مال الصيد ممنوع تصيد، غرامه، الشرطة فوقك. هسه انا احكي وياكم وجت سيارة مال الشرطة ورانا، تمام، تفتر هنا يسالوك عندك اجازه؟ عندك الاجازه، تمام، يخلوك، بس انه السمك ترجعه. ما عندك اجازه وتصيد السمك وتاخذه يغرموك. شكور، سالتهم بس تخوش هذا هسه انت هسه صياد عجبتني. خلاص شكور، شفت سيارة مال الشرطة طبقت، قالوا انت عندك اجازه؟ قلت لهم لا، انا ما اصيد، صديقي يصيد جوا. فايش قالوا؟ قالوا حبيب، قالوا عادي تقدر. لا، على مو صديق. طبعا شباب، قاعد نشمر، السمك ينقر ويطفر، ينقر ويطفر، ما قاعد يتشلب مثل ما تشوفوا. هاي هنا ما قاعد يبين لي، الشمس قوية. هو تدرون انتو الصيد رزق، اذا الله رازقنا اليوم نصيد، واذا الله ما رازقنا احنا اول ترى راح ننزلكم ويا الفيديو، بي صيد ما بي ينزل. احنا الله رازقنا بشغله واحده، الصحة والعافيه، ومن بعد هاي هذا البش. جات واحدة، جات وياها 3. جات 10. اي والله، كانت وحده بشه وياها الفرخ مالتها، شوف هسه ايش قد درزن. يلا خير وبركه، ان شاء الله نصيد. طبعا هسه راح نجهز الاكل مالتنا شباب. ابو شكيره رجعت مو؟ متى جوان؟ احنا انت بلا ريق بلا غدا، هسه عزرات عشاك. شنو جاي؟ شوف شكور الصاد. والله ما اكله من عنده هواي. لا، هي صار ساعة تنقر. بلشنا نسوي الاكل مالتنا شباب، نحمس لنا بصلات. امشي الاكل، امشي الاكل. الاجواء ولا غلطه، بشي خرافي. انا اليوم الفيديو اذا ما بي صيد ما احس بفيديو. هاي سويت، هاي سويت، شمر حتى الماكينه. فوق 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 شمر فوق. الصياد اخي عزوز. طبعا خلف الله عليه، خطيه، هو لم غرامة راد يروح رجع على مو قص الشص مالتنا، تمام، استقالة وخرين حط لنا شغلات من يمنا. خلف الله عليه والله. شوف شوف. هنا مكانه، طبعا مكانه مرزوق. لا والله مو كان ما له شيء، بس احنا ما نعرف نصيد. والله هو اليوم صايد 20 وحده راواني، حتى قال لي انه صيد انا 20، وشفت يمكن اكو، هسه راح اخلي لكم صوره لانه هو صورنا فيديو بالطول وقطعها، احتمال اخلي لكم صوره وتشوفوها. لحقت عليه انه طلع واحده. طبعا بالشكور لان قاعد اسوي بالاكل. شكور حاط ثقاله مو؟ Thank you, have nice day. شوفوا شباب، طبعا اعطانا اكل شويه، هذا الاكل مالتنا الاحمر، اعطانا هذا مالته الاكل. وطا شكور، شكور وين ذبها؟ وين ذبها؟ والله يا رب، سحبه سحبه شكور. لا، طريقتها ناشف. شوفوا شباب، بابا. تنقير، شكور قام تنقر. يلا ولك. سويها. وامك يلا. سويها. اخيرا علاوي صاد بعد معاناة. ولك موتي. بس ما واكل الطعوم. لك بلعته. طلعت لا حجي، بس هم شو يسوون؟ شو يسوون؟ شبكه. يا الله يا الله، بالراحه بالراحه، لا بالراحه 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 بالراحه. لك. والله بشرفكم هاي الثاني. لا. يا الله عم طلع صوت بينا يا قوه شباب. وشنو الصوت بينا؟ ها ها. والله ها. العظيم صوت بعلا، بس لا فتت السناره. لا ما فتت. امشي السناره ما طعم فاتت. ماكل الطعم، تعال حط لنا. صار اكثر من ساعه، يا رب يا رب. شكور بس كلب، يلا شكور اسحب اسحب كلبت. لا اصبر اصبر لك والله. والله شباب قاعد تنقر، شوف هسه هاي مالتي مثل ما شكور، وهاي انا قاعد نسوي الاكل مالتنا. والله يا شكور كلبت. يلا تحركي مالتي يا معوده، قول يا الله. تدرون احنا قلنا لكم بلا اكل، ما عندنا شيء، اليوم الصيد الصيد، اليوم الفيديو اذا ما بيصيد ما نطلع بياته. Okay؟ شو نسوي احنا؟ بسم الله. هاي نترس هيك، ترس اترسوا. لحم خير من الله جايبين. طلحم طلحم. بسم الله الرحمن الرحيم. تدرون انا قلت لكم كل فيديو راح نجيب مشروب غريب نشربه، نحطه بالجيب. هي ما جايبه لا الخيمه لا كراسي، اريد وياكم هيك على الطبيعه ما نصنع. بسم الله. طلع الزيت. Wow. خطية شكور ولد هذا قام يسلك. شكل خطي دائما ورا الكواليس. خلنا نسوي سندويشة مع شكوري خطير. قام يباوع لي. انا ابو عشص. خاف اغش شباب. نجرب المشروب بالبداية. بسم الله الرحمن الرحيم. نعطيكم تقييم هذا غاز، مشروب غازي. هذا شكله ما ادري بالعسل. بسم الله. طيب يقول دواء مال قحة. لا تقييم هذا يعني صراحة حتى أكون صادق 5 أحسن من ما. ارجع أبو شكيرة سندويش مو تدلل. طلحم هذا خبز، خليه هذا هنا. ما اعتني عليك بيها، فلستها لله. ويلو ها يا حبيب الوارحة شلونك؟ طلحم. هاك شكور. بس شنو زيت بيها هواي. شوف يا ولد، باع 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 باع. هذا مالتنا الشصة هنا، باع شلون يلعبن. هذا واحد ثاني هنا. تقول الماي عبارة عن سمك. شكور ما قام تنقر. انا بس تنقر ما تسحلها. هاي نقر شكور نقرت. عوف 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 عوف. اوفا خلي كلش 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 على خير ذوب. اوف اوف اوف. طبعا شباب المعذره ما قدرنا نصور لكم لان لازم واحد يكض الشبكه وواحد يسحب بيها السمكه. بالراحه بالراحه بالراحه. لونها بس اوكي بس اوكي اوكي. قضى من زعانف علاوي. شرط 2 كيلو. نادي العواذل وعلى نادي على أنا شنو؟ على نادي العواذل. يلا شكرا هسه وين ترجع؟ ترجع للماء تجين بعد. اي سحبت مالتي ولك سحب مالتي. طبعا احلى شيء بالسمك يعلمك الصبر. من شفتوا اخر سمكة صدتها، صار لنا تقريبا بالساعة قاعدين ينقر بس ما يچلب بالسناره، قاعد ينقر بس ما يچلبن. okay، فاحنا بعد من هنا النص ساعة اذا حصلنا سمكة سميكة نصور لكم لقطات، واذا ما حصلنا سميكة فنصور لكم شوي لقطات من هاي الاجواء والطبيعة اللي هنا، وبعدي نذهب. احنا نريد يوم نطلع مغامرة تخييم، يوم صيد، يوم روتين يومي، يوم نصور لكم سوق الاحد وسوق السبيت. ادري بيكم تحبون الفيديوهات المنوعه، ولكن انتظروني شوية شويه، لان انا اول شغله ما عندي سيارة والتنقل صعب. القاعد انزلكم اياه قاعد اتعب بيه. اتمنى انه انتم ينال اعجابكم وتردوا لي شيء بسيط اللي هو ال like والاشتراك. بس تعالوا، هاي هنا مسوينا كنا من الساعة كنا شويه، نشوف الاجواء هاي وحدهي تمام، والطبيعة الخلابه هي تشبعك. فاكلنا شوية مثل ما تشوفون، خير من الله سوينا اكل. وهاي هسه منتظرين. اي شكو شكو شكو، چلبت چلبت. صار لي ساعة أمو داي ورا، صار لي ساعة قاعد. صدق تحكي؟ تذب الموبايل. والله يا شباب چلبت. شوف هذا البط البر، هذا اللي ما حد بحاله هنا. علاوي. لا حرام والله، چلبت انسحبت مالتك، بس انت يمكن اكلت الطعم. صار لي ساعة قاعد يعني بالصبح. شوف الطعم اكلته لو لا؟ لا. ابد ما ماكله منه. هي تبي الطعم ترى. شباب، من ساعة انا وشكور اول ما جينا بذاك المكان، النوب حولنا هنا ماكو صيد، النوب حولنا هناك، وهسه جينا حولنا مكان رجال الشايب. ذا شفتوه من الساعة بالفيديو وياي. هذا شكور شمت بيه، على الاقل انا اثنين اجن وصلنا للطرف لهنا وانقطعت تمام، يعني فلتن بسبب انه احنا ما عندنا الشبكة ذيك. هسه يلا جبتها، ومن جبت الشبكة صدت وحده. انا شنو اطلع الصيد؟ انا اخو صياده، انت اخو من؟ انا اخو صيادة. هلا امشي مشتركي. اي صدق والله العظيم، امشي وانسى. شباب، اتمنى منكم like واشتراك وفعل زر الجرس. وهسه انتم ما مشتركين، بكم تقريبا 63%. اشتركوا خلينا نوصل 100,000. الله يحفظكم، خلينا نحتفل وياكم. شوف شباب، شوف شباب، لا ما بينت يمكن اللقطة شلون صعدت فوق. هاي قاعد حوس حوس فوق فوق. وينك وينك وينك؟ يلا مو هذني شو الصين مصفوج. هاي الزعانف مالتها هنا، الزعانف جو هاي. شوف شباب، هاي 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 هاي. شكو، شمر شمر يمها، شمر يمها، شمر يمها، يمها. إيه. حضر. جالس بابا، اصبر لي. شوف شباب، باعوا. احلى شيء طيب ذاتي نسوي. من ساعة طفرت وحدة صرختنا زيج ورجعت. هذين شوفون شوفون، جوانا جوانا، دن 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 دن. يلا بتشلبي بتشلبي. شباب، شوفوا له هذا الطير، سبحان الخالق، بس كل ما يطير، بس شوفوا له جماله. wow wow، لا هو في سيفس، لا هو طير بس طير من طيور الزينة، فشي خرافي خرافي. طبعا هذول هاي بالسيارة يفترون، هذول المسؤولين على هاي البحيرات، تعرفون يفترون كل شوي، لان الصيد هنا الصيدة ترجعه بالماي، ممنوع تاخذه وياك. لا شلون قفل. okay، واني طبعا ضجت وكرهت هذا المكان من ورا هاي البطة هاي الصغيرة هاي. شوفوا طير شردت حتى السمك. انت تعطينا اكل؟ بس ساعة شكور. والله بالتسعة ممكن 9. طبعا تاخرنا كلش، وحنا نحاول نصيد لكم بعد فد اثنين حتى انه ننزل فيديو حلو يليق بيكم. هسه حبايب قلبي، هاي اخر شمرة ولعيون المتابعين شلع قلع. okay، خلي like واشتراك، خليت like واشتراك. تعال، هاي لعيونكم اخر شمره. اذا حصلنا فاحنا مكملين الفيديو، واذا ما حصلنا نسحب السناره مالتنا، نصفط غراضنا ونطلع. يا رب. هي هاي وحده هنا، باعوها، هاي هاي هاي. شوف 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 شوف. يا رب يا رب، اخر شمرة. تعبت. هسه يا شباب وصلنا لختام الفيديو، يا رب ينال اعجابكم. مثل ما شفتوا قدرنا عليه نصيده. ونونسكم به. انا اليوم طلعت والله العظيم اشتريت الغراض، وتدرون انه قلت لكم لا ريق ولا غدا، عود هسه قبل شوية كنا شيء بسيط والحمد لله والشكر. كل هذا وماكو نوم حتى اونسكم واصور لكم فيديو يليق بكم. اتمنى منكم تخلون like واشتراك وفعلوا زر الجرس. انتم قدها، اشتركوا بس خلينا نوصل 100,000. بال 100,000 راح اوزع جوائز، وعد بهذا الفيديو، كلكم حفظوا هذا الفيديو. راح اوزع جوائز للمتابعين، الجوائز اللي تردوها انتم راح تفيد هواي متابعين على ال 100,000، وبنفس الوقت نسوي احتفالية ونستمتع انا وياكم بيها. يلا روحوا اشتركوا وخلوا like وتعليق حلو، اكثر من واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، ايش قد ما بيك تعلق علق. احبكم كلش هواي، اخوكم عليوشي، اشوفكم فيديو ثاني احلى من هذا. في امان الله. شباب، اذا تريدون اكرر لكم مثل هيك فيديو، نحاول نجي من وقت حتى نصيد اكبر عدد من السمك ونستمتع اني وياكم. okay، انا ما يهمني قاعد انه ندفع دخوليه واطب اصور اصيد السمك وارجعه. هسه تقولون علاوي ليش ما تاكله؟ هنا ممنوع، فقط العدة اجازه الصيد يروح لمكانات خاصة بالصيد، فاني اجي الخاطر ونستكم. okay، كتبوا لي بالتعليقات اذا تحبون اجي مرة ثانية هنا. شكرا. روح طيره، روح طيره طيره.